السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله في الفيديو الثالث من السلسلة التعليمية عن ميكانيكال فنتليتر أو جهاز التنفس الصناعي. في الفيديو السابق شرحت أجزاء الفنتليتر وكيفية تركيبها، كيفية تشغيل وإطفاء الفنتليتر، كيفية قراءة شاشة العرض. في هذا الفيديو إن شاء الله بشرح البارامترز اللي هي الإعدادات في الفنتليتر والفائدة من كل إعداد. نبدأ بالفوليوم بارامترز اللي هي التايدل فوليوم، الريسبيراتوري ريت، المينت فنتيليشن. أولا التايدل فوليوم ويرمز له بالرمز TV أو VT، وهو إعداد لضبط والتحكم في كمية الهواء اللي يحتاجها المريض، ويضبط للمرضى بشكل عام ما بين 6 to 8 ml per kg. ممكن نضبط أقل أو أكثر من هذا المعدل حسب حالة المريض واحتياجه. مثلا في مرضى ال ARDS نعطيهم تايدل فوليوم بمعدل من 4 to 6 ml per kg. فائدته يساعدنا على التحكم في كمية الهواء الداخل للمريض عشان نضمن للمريض عملية تبادل غازات كافية ومفيدة له، بحيث كمية الهواء اللي راح أضبطها للمريض تساعدني في إني واحد أطمئن إن المريض مو قاعد ياخذ كمية هواء عالية اللي هي تسمى hyperventilation، بحيث تسبب له إصابة بسبب زيادة الهواء اللي هي تسمى إصابة الفولو تروما، أو تعني إصابة أدت إلى تلف أنسجة الرئة بسبب دخول كمية هواء عالية. وأطمئن أيضا إن المريض مو قاعد ياخذ كمية هواء قليلة وتسمى hypoventilation، وممكن تسبب للمريض انكماش للرئتين اللي هي تسمى long collapse or atelectasis. الفائدة الثانية، عن طريق هذا الإعداد أقدر أتحكم في عملية الفنتيليشن اللي هي عملية تبادل الغازات عن طريق التحكم في معدل ثاني أكسيد الكربون في الدم. كيف يعني هذا الكلام؟ يعني الآن في الدم مين المسؤول عن نقل جزيئات ثاني أكسيد الكربون من خلال الجسم وتوصيل الحويصلات الهوائية عشان تطرده خارج الجسم؟ في الزفير الهيموغلوبين، صح؟ طيب الهيموغلوبين هذا هو بروتين بالدم، وظيفته نقل جزيئات الأكسجين الداخلة من الحويصلات الهوائية إلى الدم، ينقلها للقلب، والقلب يضخ الدم المحمل بالأكسجين لخلايا الجسم وتتبادل الغازات. في كل خلية تأخذ الأكسجين من الهيموغلوبين وتعطيه ثاني أكسيد الكربون، وهو يوصل الثاني أكسيد الكربون للألفيولاي اللي هي الحويصلات الهوائية، ومن ثم تأخذه الحويصلات الهوائية وتطرده خارج الجسم في وقت الزفير. تمام؟ هذا البروتين اللي اسمه هيموغلوبين يحب الارتباط بالأكسجين أكثر من CO2، فأول ما يدخل أكسجين للدم يسحب على جزيئات CO2 ويتمسك بالأكسجين، ويصير CO2 ماله خوي متمسك فيه، فيخرج من الألفيولاي لخارج الجسم. الآن الهيموغلوبين يترك CO2 على قد كمية الأكسجين اللي راح تدخل في الشهيق. خلنا نقول مثلا الهيموغلوبين وصل للألفيولاي ومحمل معاه 4 جزيئات CO2، ودخل عندنا من الألفيولاي فقط جزيئتين من الأكسجين. وش راح يصير؟ اللي راح يصير هنا أن الهيموغلوبين راح يفقد فقط جزيئتين من CO2 ويستبدلهم بالأكسجين. لكن لما يدخل من الألفيولاي 4 جزيئات أكسجين، وش راح يصير؟ الهيموغلوبين راح يفقد كل جزيئات CO2 اللي معاه ويستبدلهم بالأكسجين. هذه فقط الفكرة المبدئية لقانون التجاذب بين الهيموغلوبين والCO2 والأكسجين. السؤال الحين، إذا زاد عندي كمية الCO2 بالدم أزيد كمية التايدل فوليوم، لأن زيادة التايدل فوليوم راح يدخل معاها زيادة في معدل الأكسجين، لأن أنا في الفنتليتر قاعدة أعطي المريض نفس مخلوط بالهواء والأكسجين، فبالتالي إذا رفعت كمية الهواء راح أرفع كمية دخول الأكسجين اللي هي راح تطرد لي كمية أكبر من CO2، ويتعدل معي معدل CO2 في الدم. واضح؟ الفائدة الثالثة اللي هي إني أقدر أتحكم بمعدل الأكسجين في الدم من خلال زيادة أو نقصان معدل التايدل فوليوم. إذن عندي 3 فوائد للتايدل فوليوم. أولا إني أقدر أطمئن لدخول كمية هواء كافية للمريض في التنفس عن طريق التحكم في كمية الهواء الداخلة والخارجة. ثانيا عن طريق أقدر أتحكم في معدل CO2 في الدم، وأيضا أقدر أتحكم في معدل الأكسجين في الدم.
طيب، كيفية حساب التايدل فوليوم للمرضى. معادلة حساب التايدل فوليوم للمرضى البالغين تكون كالتالي. أول شيء أحسب الأيديال بادي ويت. كيف أحسب الأيديال بادي ويت؟ عن طريق أني أخذ الطول بالسنتيمتر وأطرحه من 100. الناتج راح أضربه، إذا كان المريض ميل راح أضربه من 0.94 أو 0.94، وإذا كان المريض فيميل راح أضربه ب 0.88. الناتج راح أحسبه كالتالي. التايدل فوليوم يساوي الأيديال بادي ويت اللي هو الناتج اللي طلعناه في المعادلة الأولى، ونضربه في من 6 إلى 8 ml per kg حسب حاجة المريض. يعني أقدر أضربه في 6، أقدر أضربه في 7، أقدر أضربه في 8، وهكذا. ممكن أوصل إلى 10 وممكن أقل من 6 مثل ما قلت لكم في البداية، حسب حالة المريض وحاجته المرضية للتايدل فوليوم. خلنا ناخذ مثال. عندي مريض طوله 165. أول شيء أخذ الأيديال بادي ويت. الأيديال بادي ويت تقول لي كيف؟ تقول لي الطول بالسنتيمتر ناقص 100 ضرب إذا كان ميل أو فيميل. خلنا نفرض أن المريض اللي عندنا هذا ميل، ضرب 0.94 و it will equal عندي 61. طيب، هذه 61 راح أدخلها في معادلة التايدل فوليوم. راح أقول 61 times مثلا أبغى للمريض 7 ml per kg، فراح أقول 61 times 7 equals 427. يعني راح أضبط في الفنتيليتر التايدل فوليوم على 427. تمام؟ هذه بالنسبة للتايدل فوليوم. ثانيا عندنا الريسبيتوري ريت، ويرمز له بالرمز RR، وهو اختصار لكلمة respiratory rate، أو يرمز له بالرمز F، وهو اختصار لكلمة frequency، وتعني تكرار أو تعداد. وهذا الرمز نشوفه في بعض شركات الفنتليتر، مو كلها، أو نشوفه إذا نستخدم الهاي فريكونسي أوسكيلاري فنتيليشن مود، وهو عبارة عن عدد الأنفاس اللي يأخذها المريض في كل دقيقة، ويضبط للمرضى البالغين بمعدل من 12 إلى 20 نفس في الدقيقة. ممكن نضبطه بمعدل أكثر من هذا المعدل الطبيعي حسب حالة المريض واحتياجه، وتوصل إلى أننا نوصل إلى 30 نفس في الدقيقة. ونضبط مبدئيا على أي رقم بحدود المعدل الطبيعي. معادلة حسبته هي الريسبيتوري ريت يساوي المينت فنتيليشن تقسيم التايدل فوليوم ضرب 1000. فوائد استخدامه: أولا، الريسبيتوري ريت يعتبر الإعداد أو البارامتر الأول في التحكم في معدل CO2 في الدم. وأعني بالأول يعني لما أبي أتحكم وأعدل معدل CO2 بالدم، أول بارامترز أبدأ بتغييره هو الريسبيتوري ريت قبل ما أبدأ أغير بالتايدل فوليوم. والسبب هنا إنه أكثر أمان من التايدل فوليوم، لأن خطورة تغييره أقل من خطورة تغيير التايدل فوليوم. ليش؟ لأن التايدل فوليوم تغييره يعتبر تغيير جذري في النفس الصناعي الموصل للمريض. أما الريسبيتوري ريت فهو تغيير بسيط ما له خطورة مثل التايدل فوليوم، لأن التايدل فوليوم ممكن يدخل المريض في هايبو أو هايبر فنتيليشن. نقدر ننزل معدل CO2 عن طريق رفع الريسبيتوري ريت. اللي يصير هنا إن لما نرفع الريسبيتوري ريت إحنا جالسين نزيد سرعة النفس، فلما نزيد سرعة النفس فسيولوجيا وش قاعد يصير؟ كمية الهواء الداخلة للرئة والطالعة منها في الشهيق والزفير تزيد أكثر، فبالتالي يزيد عندنا كمية طرد CO2 لخارج الجسم أكثر. نقدر نرفع معدل CO2 عن طريق تقليل معدل الريسبيتوري ريت. اللي يصير هنا إن عكس زيادة الريسبيتوري ريت، لما أقلل سرعة النفس راح تكون كمية CO2 الخارجة في الزفير أقل من لما يكون النفس سريع. يأثر الريسبيتوري ريت على الآي تايم اللي هو وقت الشهيق،
مو في الفيديو الأول أنا قلت إن إحنا بإمكاننا نتحكم في وقت الشهيق والزفير عن طريق إعداد اسمه الآي تايم. هذا الإعداد مهم بحيث يضبط لنا وقت الشهيق، واللي يصير هنا إن زيادة سرعة النفس راح تقلل وقت الشهيق، وهذا حقيقة لو تجربون تتنفسون بسرعة بتلاحظون وقت الشهيق صار أقل عندكم من لما تاخذون نفس عميق بهدوء وبراحة. فلازم ننتبه إذا زدنا الريسبيراتوري ريت لازم نعيد ضبط الآي تايم لأنه بيقل عندنا. ثالثا عندنا المينت فنتيليشن، يرمز لها بالرمز MV أو يرمز لها بالرمز V، بعدين في E صغيرة وفوق V دائرة. وتعريفها هي كمية الهواء الداخلة والخارجة من الرئتين في الدقيقة الواحدة، والمعدل الطبيعي لها يكون من 5 إلى 10 لتر لكل منت أو لتر لكل دقيقة. وهي تعتبر من patient measured parameters أو اللي هي البارامترز أو الإعدادات اللي ما نضبطها الفنتليتر هو اللي يقيسها لك في كل نفس. واللي ما يعرف وش الفرق بين الست بارامترز والميجرد بارامترز يرجع للفيديو الثاني من هذه السلسلة واللي بحط لكم في صندوق الوصف تحت الفيديو. معادلة حسبتها هي المينت فنتيليشن تساوي الريسبيراتوري ريت ضرب التايدل فوليوم. فوائدها: أقدر من خلال المينت فنتيليشن أعرف إذا المريض داخل في مشكلة هايبوفنتيليشن أو هايبوكسيميا عن طريق إذا كانت أقل من المعدل الطبيعي، وإذا كانت أكثر من المعدل الطبيعي فأنا ممكن أتوقع أن المريض داخل في مشكلة هايبر فنتيليشن. إذا كان التايدل فوليوم قليل أو اللي قاعد يدخل للرئة قليل فهذا راح يسبب لنا تغيرات فسيولوجية مضرة للمريض، مثل زيادة الديد سبيس واللي هي عبارة عن أنه يكون في عدد كبير من الحويصلات الهوائية ما يدخلها هواء، فبالتالي تقل نسبة الأكسجين.